هذا ما عثر عليه داخل صالونات فخمة للحلاقة والتجميل والتدليك غرب البلاد. لا تنسى الإعجاب والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. نشرت المنظمة الجزائرية لحماية المستهلك أبوس عبر حسابها الرسمي على الفيسبوك فيديو عملية المراقبة لبعض صالونات الحلاقة، التجميل والتدليك. وخلال العملية تم العثور على مخالفات وممارسات طبية وشبه عمليات جراحية، أين استعملت معدات معقدة وغير صالحة، فيتامينات ومواد تخدير تكاد تنعدم حتى في المستشفيات وهي مخصصة للاستعمال الاستشفائي حصريا، مع عدم احترام شروط الحفظ والنظافة واستعمال مواد يتم حقنها منتهية الصلاحية كالبوتوكس والفيلر وغيرها. كما يتم داخل هذه الصالونات القيام بأخذ عينات من الدم وتحاليل مخبرية PRP والطب الفيزيائي والتأهيل دون شهادات أو تكوين مختص يسمح لهم بذلك. وأضاف حماية المستهلك أن الأخطر هو أن بعض الصالونات أصبحت مختصة في طب التجميل وطب الأسنان وطب الجلد دون أي تعليم وتكوين، بشهادة مسلمة من طرف بعض المراكز بعد تكوين لمدة أسبوعين ويكتب عليها الدكتورة طبيبة تجميلية.